السلام عليكم، على سلامتكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم فيديو من الكواليس تاع عيد ميلاد سعيد لأمي العزيزة، ربي يحفظها ويحفظ لكم ما عندكم، وربي يشفي كل مريض، ام ربي يرحم كل ام. على بركة الله، هنا واش عندنا؟ اللحم تاعنا درناه au four. هنايا درت الخضرة تاعنا، راهي بطاطا تفور، والزرودية والماشتو راهم يغليو. بالنسبة هنا واش درت؟ هنايا درت مغرفة طوماطيش تاع الباطا، زيت sans goût، درت اكليل الجبل، ودرت شوية فلفل كحل، ما كترتش bien sûr، الملح. من بعد ما غينيت كامل هادوك les paupiètes de veau اللي كانوا farcies ب la viande hachée، فرصاهم لي صاحبي ال boucher، يعطيه الصحة ربي يحفظو. هنا رشقت كل وحدة، درت فيها نص تاع الثوم، وقطعت حبة طوماطيش، حبة بصل، حبة زرودية، على حسب الكمية اللي عندكم، مع رونديلة تاع القارص، وانتم اليكم الاختيار. les épices هنا كما قلت لكم ما كثرتش، اكليل الجبل، شي فلفل كحل، شوية راس الحانوت ولا حبيتو، وطوماطيش تاع الباطا، وزيت sans goût، وشوية تاع الملح، وتديروا ثم اليكم الاختيار. كاين بزاف اللي يدير les épices، انا في اللحم ما نحبش ندير les épices. Alors عندكم، وهنا درت توابل خاصة للحم في ال four. هنا بعد ما طاب شوية قلبناه، كما راكم تشوفوا طلق كامل ال jus ديالو، خليناه من بعد يتحمر. هنا راح درت روز بسماتي، اكومبانيتو حبه فلفل، حبه زروديه، شوية جلبانه، وشوية تاع البصل، قليتهم مليح. من بعد ما قليتهم واش درت؟ درنا كيلا روز ب3 كيلات تاع الماء، روز بسماتي، درنا les épices، واسمو قرنفل وعود تاع القرفة، نجمة الأرض، والهيل والكركم كما راكم تشوفوا bien sûr، والملح ما ننساوهش، وما ننساوش مغرفة تاع الزبدة. هنا من جهة راني sauté champignons ولا واسمو champignons ولوبيا ماشتو باينة بالزبدة، وكي تسوتيو bien ديروا لهم المعدنوس. la crème هاي ليك كيما راكم تشوفوا فيها، دوك نقول لكم الوصفة ديالها. هنا salade de fruits، كل fruit جبنا منها 100 غرام، نقيناهم، قطعناهم des cubes، ودرنا لهم هنا la grenadine مع شوية تاع la vanille، شوية تاع المزهر، وشوفوا النتيجة كيفاش راهي، bien sûr مع شوية تاع السكر cristallisé، تحبوا ما ديروش اليكم الاختيار. من بعد هنايا dressage خفيف وسهل وماهل، ما عنديش تباسه بيوطا unie، parce que على بالي c'est beaucoup commentaires اللي يهضروا على التباسه وكلش. ديروا partage، abonner، وتضغطوا على قناة وتيك توك شيف امين العاصمي. هنا تاني انا نصوتيو البطاطا، toujours نصوتيو بالزبده، والبطاطا كي تفوروها خير من اللي تغليوها bien sûr. نولي لكم la crème liquide اللي درناها. la crème تاعنا c'est درنا la crème liquide ودرنا شوية تاع la crème fraîche مع زوج طرف تاع الفرماج، خليناهم طابو bien، غلاو. من بعد شفتو هذاك البصل والطوماطيش والزروديه اللي طيبنا فيهم اللحم، نفرغوهم في هذيك la crème liquide ونميكسيهم كيما راكم تشوفوا. هذه هي la crème اللي ديروها مع اللحم ديالكم و les légumes sautés. شاهدكم ان شاء الله في الجنه. هذا كان عيد ميلاد امي، ان شاء الله ربي يطول في عمرها، ربي بقيها تاج فوق راسي. كما قال، هذاك واش عندي في الدنيا، عندي ربي وميمتي، ربي يعطينا الصحة والستر وحجب ستر علينا، الله يبارك ما شاء الله. la salade simple كما راكم تشوفوا، niçoise، شوية بطرف مسكرفة، زرودية، ولاد الدجاج مغلي، نحينا له الصفر، درنا له ال thon، المايونيز، وعمرناهم. هنايا la tarte bien sûr، سهرتنا كملت بال la tarte، يعطيها الصحة شاف لميا. Les tartes citron، درت عش النملة بالمكسرات، المكسرات كما راكم تشوفوا، لاتاي، salade de fruits، حاجة خفيفة في البساطة. شاهدكم في الجنة، ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم.